الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم عافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر
ومن عذاب النار وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم وسع قبورهم، اللهم نور قبورهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، وأفرشهم فراش الجنة، وألبسهم لباس الجنة، وارفع درجتهم في المهديين، واغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مخطئين فتجاوز عن سيئاتهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله